السلام البنات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا كيفاش نقليو المكسرات ديالنا في الدار بطريقة سهلة وكيبقاو مده طويلة تبارك الله. المكسرات ديالنا كيجيو بحال ديال القلاي اللي في الزنقة، وفي نفس الوقت كيبقاو لينا واحد المدة. غير هو حاولوا انكم فاش تقليوهم غادي ديروهم في واحد القرعة ديال الزجاج باش كيحافظوا على ديك التقرميشه ديالهم. والمهم نبدا على بركة الله. الطريقة راه سهلة وناجحة 100%، خص غير تتبعوها كيف ما وريتكم. المكسرات كنحاولوا بما امكن ان حنا نوعوهم، ماشي كل حاجة مثلا ناخذوا منها واحد الكمية ونقليوها وفي التالي كتبرد. كنحاولوا ناخذوا شوية شوية من كل حاجة. المهم انا بغيت نشارك معكم هذه الطريقة، وكنشكركم البنات على التعاليق ديالكم الزوينة. وان شاء الله باذن الله راه جميع les vidéos اللي كطلبوا مني والوصفات راه ان شاء الله كنوجدهم. كناخذ واحد الورق ديال المطبخ وكنحاول نمسح اللوز ديالي مزيان، ونفس العملية كنديرها l'acajou وكنديرها ال pistache، كنمسحهم. راكم عارفين تتكون الغبرة فيهم ومعرضين لبزاف ديال الحوايج بحال هكا. بعد ما كنمسحهم مزيان بهذه الطريقة كنوضعهم في واحد المقله، يعني واحد المقله اللي تهز لي ديك الكمية اللي عندي. كنوضعهم البنات بحال هكا في واحد المقله، كنشعل البوطه ديالي وكنقص العافية، يعني نار مهيله وما تكونش مجهده وما تكونش يعني بسيطة، يعني مهيله بحال اللي غادي نشحر شي حاجة ولا هكا. وكناخذ واحد الخشيبه كيف ما تنقول لكم ديما باش المقله ديالي نحافظ عليها، وكنقوم بالتحريك. كنخليهم يسخنوا واحد شوية وتنقوم بالتحريك، يعني كنخلي غير واحد شوية ما كنغفلش، عاوتاني تنحرك حتى كنحس بهاد المكسرات ديالي بدات كتقرمش، يعني بدات كتسخن وكتقلى. كناخذ كاس صغير، المهم كندير فيه الماء ولكن ما تنعمروش، كنضيف ليه معلقه الملحة ما عمراش، كنحرك مزيان الخليط ديالي وانا رده البال مع البوطه، وكنحرك المكسرات ديالي حتى البنات كنشوف المكسرات عطات هذا اللون هذا، يعني بدات كتحمر. وكنضيف ديك الماء والملحه شوية بشوية، وانا البنات كنحرك كنرش ديك الماء والملحه غير بالمعلقه على المكسرات ديالي، وكنخلي داك الماء ينشف، كينشف تماما. البنات حاولوا ما تحبسوش على التحراك، نتوما كتحركوا نتوما كترشوا داك الماء حتى كينشف تماما كيف ما وضعتوه النوبة الاولى. عاد كطفيو البوطه. قليت المكسرات ديالي مزيان، شوفوا الشكل النهائي ديالها. كندير واحد الصحن كندير فيه واحد كلينيكس، سمعوا تبارك الله التقرميشه ديالهم كي دايرة، راه كيجيو رائعين. حاولوا البنات ما تاكلوهمش هكا سخان، خليوهم يبردوا. شوفوا تبارك الله البنات راه مقليين مزيان، راه باقي سخون، كتخليوه يبردوا وكتقدموا مكسرات ديالكم مع كويس ديال اتاي وبالصحه والراحة. ونتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله باذن الله في وصفه جديدة. وشكرا لكم على المتابعة.